الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على عبده ورسوله وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سورة الكوثر، سورة الكوثر من إحدى السور المكية. مكة وردوا مغرافوج عند مغراف سكون صوستان كسوچن يزالج. سورة الكوثر صوستان كسوچن يزالج. طيب، إنا على الله سبحانه وتعالى إنا أعطيناك محمد صلى الله عليه وآله وسلم ستنها من الكوثر بركاتان خير ستنها على الله سبحانه وتعالى. كوثر ولو مالت ياهو الكوثر. أتدرون ما الكوثر؟ بلو النبي صلى الله عليه وسلم أو إجناء نببونا كما في صحيح مسلم. عندك أن يا مهكل هو نبيو إذا أخفى إخفاءتني لال قرجاني يا زاتشو إلى الصحابة كذا يساقوا تنسوا من دينهم يسقها الله ترسهن يسقهن على الناشوار. انزلت علي أنفا صورة الواضح أهون بني لاي مراف تورد يتشارونا فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إلى آخره. أتدرون ما الكوثر؟ كوثر من عنده توقع الله جوال واجو. قلنا الله ورسوله أعلم. الله ورسوله وقال وقرم سن الأجو. قال فإنه نهر وعدنيه ربي عز وجل. الله لنيك عليه قبال لن يهون جرتنا عليه خير كثير، هو حوض ترد عليه أمتي يوم القيامة. لولا بركات خيرا لو الصو حوضنا أمتوچ كما كان بسلا يوردالو سيرو تناغروال. ياو ترد عليه أمتي يوم القيامة. آنية وادد النجوم اقاون دي سماي كوكب بركتنا سوي تصيب بررالو. فأقول ربي إنه مني السكنين وصل، فيقول ما تدري ما أحدث بعدك. كان تبو على من اندامتات توقم منا السوي أنت كان تزوجني لم تبيه بار الله السوي بار الله برال. سلزي إن أعطيناك إن ستنهل الكوثر، كوثر حوض ستنهل. فصل لربك، لقيتها سجد. صلي لربك، لقيتها سجد. وانحر، لقيتها مرد. سسجد لقيتها سجد. ستاردم لقيتها ردي. دليلا ما أدرك يلبهم يلنا الله سبحانه وتعالى. طيب، إن شانئك أنتن يميتلا هو الأبتر. الصنع وزرو يتقارطه. إن شانئك إن مبغضك إن أدوك. يعني تبالا قارا وإما أنتني ميتالا يهون ما يودك. هو الأبتر بركاوك، يعني هو الأقل الأرزل المنقطع دابر خيرو يتقارطا زرو يتقارطا ملكامل اللي هنا ارسنو سيل الله سبحانه وتعالى تناقر وهم قلص أبراره. طيب، ملس بلن ترمتنا أرقن سناي يقرانون ያው ሱረት አልከውሰር ወመክየነች ብያችኋለሁ ወቂለ መደንያ
መደንይም ነች አሉ አልበጋዊ መክይ ነች ይላሉ ابن كثير مدنيه وقيل مكيه ይላሉ طيب إنا أعطيناك إنيا ستنها على الله سبحانه وتعالى الكوثر بركاتان خير ستنها لك قدم اندي الفاچو سي مسلم بانقلافاتنا انقلاف وسطاچن ሆነው ፈገግ ይያሉ ተነሱ ምንድነው የሚያስቀከ ሁሉ ጊዜ እምትስቀ ሁንና ስንላቸው አሁን በኔ ላይ ሱራ ወረደች አሉና قرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إلى آخره ثم قال أتدرون ما الكوثر كوثر من عنده توقع الله أجو ألواجو الله رسولي وقسلوا أجو نهر نو عدنيه ربي جيرات نو الله للي قال يقبال لي هنا عليه خير كثير هو الحوض آنيته ترد عليه أمتي يوم القيامة آنيته قعدة النجوم من شرب منه لم يظمأ إلى آخره سيلو يتناقروا بطنيتين ورال إذن كوثر مالت وانسنو مالت نو جيرتنا هو الحوضنا يالو تساچو حوضنا بركات خير لو ريال لبتي هنا سلازين أعطيناك الكوثر حوض صلى الله عليه وسلم صفاتون سيناقروا بين صنعاء إلى حضرموت يمكن مدينة كشام إلى آخره ورياس كريال بلا مسيرة عرضه شهر بلوان ما هو أبيض من اللبن نجت وتت يبلتنو بلوان أحلى من الأسل طافاج النتو تمار يبلتنو بلوان كسو يتطا አይጠማም ብለዋል ግን የሚከለከሉ አሉ ከሱ يا ربي أمتي ناتشو بيسل أدبار لا تدري ما أحدثوا بعدك ما زالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم تبيب بلا له بلوان فأقول سحقا لمن غير بعدي كان يبوها لا لك أيرا تفات ترقاقت ولا تعسل الناقر له بلوان فصل لربك لقيتها سجد وانحر لقيتها مرد قال بعض العلماء صل لربك ضحية صلاتنا عيد الأضحى ونهار ضحية أردنا طيب قال يا صل لربك مع أن يوم صلاة كلا لا تطيعه واسجد واقترب بلوان طيب سجدي ولقيتها تقارب بلوان سنذ فصل لربك لقيتها سجد دليل انداس سجدي لأن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت إلى آخر الآية طيب فصل لربك وانحر لقيتها مردي صلى الله عليه وسلم لعن الله ولعن طيب الله ترحمته وأبروتال من غير من على الأرض ولعن الله من لعن والديه ولعن الله من ذبح لغير الله بلوان من ذبح لغير الله قال الله ليلا الله كان يرد الله كرهمته أبروتال سيلو تناقروان وانحر ستاردم لقيتها لليلا عندي التاردم من أربات اردي حقيقة ليس ولد اللت بسبات تنيا بهولت تنيا سبات لأرد يشلال لون دي هولت انسسا لبقو يمونفيل لسيت عندي انقريا سيمت أبل لأرد يشلال كان يؤمن بالله ولو من الآخر فليكرم ضيفه سلانه سرق لأرد يشلال أوليم ولو بشات بلو النبي صلى الله عليه وسلم لو بكر فيل انقار دقس بلوان كذوه ليلا يا الله لجن مساسل زار إلى آخره مساسل تبلو ያው እንትን የሚባል ነገር የለም ሰደቃ ሊያርድ ይችላል ከዛው ውጭ አለ ነው ለተለያዩ ነገሮች እየተባለ የሚታረር ነገር لعن الله من ذبح لغير الله ستارد ለጌታ አረዲ ለሌላ እንዲያታርዲ ለሌላ ያረደ የተረገመ ነው
إن شانياك محمد صلى الله عليه وسلم أنتن يميتلاك هو السوء الأبتر زرو يتقوارط نووك ችግር የለም በፍላጎት ያው ይታረድ የተባለው ያ ነው እንጂ ከዛም በላይ የቻለውን ያህል መጨመር ይችላል ግን ያው ሱና የሚባለው ለሴት የተደነገገው ይሄ ነው ከዛ ያሳጥር ማለት ነው إن شانياك أنتن يميتلاك هو الأبتر الصزر يتقوارط የሆነ ነው ምክንያቱም እነ ዓስ ብን ዋኢልና መሳሰሎች ነው የወረደው ይላል طيب ያው መሐመድ ልጆች ወንድ ልጆቹ አላደጉለትም አብተር ነው ይያሉ ሲሉ ዘሩ ቆራጣ ነው ይያሉ ሲሉ ልጅ ባለማደግ አይደለም ቆራጥ ዘረ ቆራጣ የሚባለው እንግዲያስ አንተን የሚጠላህ ነው ዘረ ቆራጣ ነው እንደውም ሰውየው ልጅ በህይወት ወልዶ ሳያርግ ቢሞት ልጁ የቂያማ ቀን ሸፊዕ አማላጅ ሆኑ ተብለዋል ዘሩ አልተቋረጠም በህይወት ኖሮ ቢቆይለት ወለደን ሷሊህ ከሆነ ቢሞት ሰውየው ሞተ እንደማይባል ወለደን ሷሊህ يدعو له ዱዓ የሚያደርግለት ጥሩ ልጅ ትቶ የሞታል ሞተም ብለዋል በሁለቱም ጊዜ ጥሩ ነው ማለት ነው ጥሩ ሰው ከሆነ ስለዚህ እነ ሻኒያክ አንተን የሚጠላ ነው ምን هو الابتر ዘሩ የተቋረጠ አንተን የሚጠላክ የሆነ ነው ልታውቅ ልትረዳ ልትገነዘብ ይገባል طيب سورة الكوثر ያው እዚሁ ላይ ተቋይታለ ወይም መልካለች طيب